شايفين تقل الصلصة ولونها عامل ازاي؟ تعالوا النهاردة نعملها بيور كده بطريقة سهلة وبسيطة جدا من غير اي مواد حافظة، وتدينا نتيجة حلوة قوي في الاكل. الفيديو ده اتطلب مني كتير، من كتر ما باجي اعمل وصفات اروح مطلعه كيس من الفريزر واقول لكم دي صلصة بيور. تعالوا بقى النهاردة اقول لكم بعملها ازاي. هبدأ باول حاجة واهم مرحلة، انا بادئه لكم الفيديو من الاول خالص اهو. نغسل الطماطم. انا جايبة كمية، هبدأ اغسلها واحدة واحدة كده تحت المية، وفي طبق تاني حاطه فيه ميه اللي هغسله هحطه كده. الطماطم بقعد اغسلها كتير جدا، واخر مرحله بحط عليها معلقه ملح وشويه خل واسيبها 10 دقايق وبعدين اغسلها تاني، عشان كده اتاكد ان هي بقت نظيفه 100%. تكون ميتها كده شفافه ما فيهاش اي رواسب ولا اي تراب ولا اي حاجه خالص. الملح والخل تبقى ماده معقمه حلوه قوي، نضمن منها نظافه الخضار بتاعنا. بالشكل ده بفضل اغسلها مرات كتيرة لحد ما اخلي المية بتاعتها زي الفل زي ما انتوا شايفين كده. خلصنا بقى مرحلة الغسيل، تعالوا بقى نبدأ نقطع فيها. ولازم نشيل الحتة الخضرة اللي من فوق والحتة اللي من تحت دي بنشيلها، وببدأ بقى ان انا اقطعها كلها في حلة كبيرة، وهسيبها على نار هادية لحد ما تستوي، او القشرة تفصل منها. يعني القشرة تفصل منها يبقى كده هي استوت. وكده انا خلصت تقطيع الطماطم كلها، هحطها بقى على نار هاديه. كمان مش دي الكميه كلها اللي انا عملتها في اليوم ده، انا عامله كميه كبيره. كنت جايبه قفص طماطم ومليت الحلل بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. انا هنا حطيت الحلل كلها على البوتاجاز زي ما انتوا شايفين من غير ولا نقطه ميه، على نار هاديه، وسبتها. وكل ما تطلع ميه هشيل الحله كده على الحوض، افضي الميه اللي فيها. الميه دي بتبقى فيها كميه املاح عاليه، فلازم نتخلص منها. كل ما تطلع ميه ادلق منها في الحوض بالشكل ده لحد ما استوت معايا والقشره فصلت بالشكل ده كده اللي انتوا شايفينه. طبعا الكميه اللي انتوا شفتوها دي كلها في الاخر جت في الحله الكبيره كلها، لانها طبعا الميه لما نزلت منها حجمها قل شويه. هاتي بقى الهاند بلندر، او لو بايظ زي حالتي كده او ما عندكيش هاتي الخلاط واعملي بقى اضربي الطماطم كلها في الخلاط بالشكل ده. عايزه تصفيها صفيها، عايزه تعمليها زي ما هي كده اعمليها. انا بصفيها للمكرونه والخضار، ما بحبش يكون فيها اي بذور ولا اي قشر. لكن المحاشي والممبار والحاجات دي كلها عادي بخلي الطماطم من غير ما اصفيها. انا بعمل في الحالتين، انا بعمل حله متصفيه وحله من غير تصفيه. وهنا بقى كنت بوريكم ان انا قبل ما ارفعها تاني على البوتاجاز الصلصه تقيله وحلوه قوي، لكن احنا نرفعها تاني على البوتاجاز عشان بقى نحط لها الماده الحفظ بتاعتنا الطبيعيه. معلقه ملح، معلقه زيت، دول هيحفظوا الطماطم اطول فتره ممكنه. وكمان بقى معلقه سكر عشان الحموضه. يعني تاخدي كيس الصلصه تحطيه على اي خضار مستحيل يكون فيه اي حموضه في الاكل خالص غير الطعم الحلو بقى. هسيبها كده تغلي بقى مع نفسها، تبقبق كده على نار هاديه برضو وتتقل كمان شويه. وبعد كده هنسيبها تبرد ونعبيها في اكياس، في برطمانات، يعني في علب اللي انتوا عايزينه. دي كده الطماطم اللي هي متصفيه. التانية انا عبيتها على طول بنفس الطريقه من غير ما اصفيها. ونبدا بقى نعبي الصلصه بعد ما تبرد الحجم اللي احنا عايزينه. انا بالنسبه لي الكوبايه دي معيار كويس لاكلي. عايزه تقللي او تزودي في الكيس، عايزين تحطوا في برطمانات، في علب، اللي يريحكم. نسيبها تبرد ونعبيها ونحطها في الفريزر، او حطوها في برطمانات في باب التلاجة واستخدموا منها عادي خالص للمكرونه، للخضار، لاي حاجه انتوا عايزينها. اهم حاجه لما تيجوا تاخدوا من الصلصه تكون المعلقه ناشفه لو هتحطوها في التلاجة. وبس كده خلصنا احلى صلصه طماطم بيور من غير اي مواد حافظه. لونها وطعمها حلو جدا، صحيه قوي. لو عايزه الاكل ني في ني برضو هتقطعي البصلايه عليها او توم مع كيس صلصه، وكده الاكل بقى تمام مظبوط وصحي جدا. وبس كده اسهل واحلى طريقه للصلصه البيور.